السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم اخوتي واخواتي في القناة. اشتركوا ليصلكم كل جديد ان شاء الله، like و partage. اليوم معنا شبكة إجرامية اللي قبضتها ولاية الأمن ولاية عين تموشنت، كانت تختص في تهريب البشر كما نقولوا الحرقة. كانوا يوهموا الضحايا تاعهم باللي نديوكم ويدوا لهم الدراهم، فاهمني، يقولوا لهم ندوكم في السرية، ما قال السرية ما كان لا سرية لا والو، خيانة. كما راكم تشوفوا عصابة فوق 30 بنادم، شي واحد ولا زوج راهم فوق 30. باسبورات، الاورو، الدينار، دراهم المروك. هو السريع السريع. هذه هي الشبكة الإجرامية كما راكم تشوفوا خوتي. الحمد لله والله يعطيهم الصحة على الأمن ولاية عين تموشنت. تشتركوا في القناة ليصلكم كل جديد، لا تنسونا من ال like وال partage لنستمر.